عليكم زبائن الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اجتنا هواي مسجات وهواي رسائل، شو يقولون؟ يقولون يابا محتاجين فد منتج نستخدمه، مثلا نقلي عليه سمك، نسوي باچه، ما نقدر نسوي بالبيت لان تسوي ريحه كلش قوية وتدمر لنا المطبخ. اليوم جبت لكم طباخ من ماكس فاير. هذا الطباخ تقدرون تخلون بالحديقه، بالسطح، باي مكان، بالترك يرهم. حجمه باع، شوف حجمه صغير، يجيكم بثلاث عيون، يجيكم بثلاث عيون، اثنين كبار ووحده صغيرة. هذا شنو ميزاته؟ قلنا ال stainless steel، العيون تعال شوف لي. طبعا النار زرقاء، النار اذا مو زرقاء مرجوعه. طبعا شوف لي هنا، تعال تعال قرب لي هنا. العيون من النحاس، من النحاس. ايضا شنو بيه؟ شوف لي الحماية، بنظام الحماية من الاطفال، لا يجون الاطفال يفتحون العيون وهذا ويطلع الغاز يخلص. شوف ما يفتح الا تضغطيه وتعليه. ايضا شنو؟ جداحه، جداحه داخلية، شوفي.